ها كيفاش جا في الاخر. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخيرين وعلى خيرين. غادي نشوفوا الخوت كيفاش تقدر تقاد دوك الحديدات ديال ال prise بانكا باش تهز الباره ديال الحديد هادوك. انا عندي وحده مقاده، قاديتها هادي 3 سنين ولكن ما صالحاش، فغنحيدوها ونقادوها من جديد. انا نوريكم علاش ما صالحاش. Voilà الاخوان، يافي درت ليها هاد ال système هذا. هذا هو ال système اللي درت لها. هذه حديده خارجه مسوديها من الداخل، كتدخل في الثقبه، الثقبه اخرى هكذا. ملي كتدخل اخرى في الثقبه كندوروها هكذا صحيحه، تهز الثقل، تهز داكشي اللي بغيتي ديال الثقل. هادي على حساب ال protection. شو ال soudure ديال هادي 3 سنين. داكشي هادي الله يحسن العوان اخا، مضاربين مع الزمان وصافي. على كاين داكشي خدام حتى نزل 100 كيلو طيح لنا فوق هادو وتفرشخ لنا الصدر. المهم هادشي غنحيدو، داكشي علاش انا ما هادشي كيبان ليا ما صالحش، مبقيتش كنثيق فيها. واخا راه صحيحه ولكن ما بقيتش كنثيق فيها. À part على هادي، على هاد القضية هادي كندير لها واحد الحديدة هنايا، هي اللي كدير لها واحد ال union. وملي كنهز الثقل، راه كنهضروا على الثقل اصاحبي، الثقل شحال؟ 50 كيلو. وحق الله الا 50 كيلو هي اللي كنهز اليوم. اليوم كنهز 50 كيلو ولكن غادي كنطلع. فملي كنحط فوق ال 50 كيلو كتبدا تزعزع، وهاد التزعزعه واخا ما عطينيش الثقة، فغنغيروا هاد الحساق هذا كامل، هاد اللعيبات هادو كاملين غنغيروهم. هادي دار لها تقشيره باش كنت كنحط فوقها لبرا، ونسيت ما درتش ليها واحد الطيفلون وواحد البلاستيك هنايا، ف ما عجبنيش نخسر لبرا، عندي برا اولمبيكا. فهذا كنت كنستعملو، هذا راه كنحضرو ما كنخليش هكذا. شوف كاع عوج، شوف كاع ما تقدرش تريني يا صاحبي، ما تقدرش تريني هكذا. هذا على حساب السنطاديه، على حساب انا نوريكم كيفاش كدير السنطاديه من بعد في l'édition ديال الفيديو، لا رشقت ليا. فالمهم هذا كنت درتو على حساب السنطاديه هكذا. وهذا المهم داكشي ما خدامش ليا، ما خدمش ليا. هذا كنت كنديرو هنايا، كنديرو هنا على حساب ال protection، وهذا كنحيدها فكتبقى هكذا. من جهة هذا صغير خصو يجي يكون طويل حتى لهنايا، نزيدو في الطول، نزيدو هكذا واحد شوية. À part الا زدتو هكذا بلا appui لتحت، بلا شي حاجة تدعمو لتحت، هذا غيتتنى، نطلع فوقها بيديا يقدر يتتنى. لان ما ننساش راه مسالة عندها علاقة بالجاذبيه وبالنظريات الفيزيائية وداكشي. فالمهم هادشي خصنا نحيدوه، غادي نديروه من جديد. هاد الستون هذا درتو على حساب disque، كنستف فيه ال disque، وملي كنستف فيه ال disque كيعطي لهاد ال plataforma más estabilidad، ما كتحركش بزاف مع هز الثقل normal. واخا هكا كانت كتحرك، كانت كتعواج هكذا، فاخا ما حنا ما كنتيقوش. فغادي نقادوها مزيان. غادي نستغلوا داكشي اللي قدرنا عليه من هادشي هذا كامل. نحاولوا نستغلوا شي حاجة من هادو. اللي غنستغلوها بزاف هي هذه. هذه غنستغلوها كامله، هذه اللي غتجي غادي نخدموها بها مزيان. هذه وهذه لتحت، هادشي كامل تحت انا كلشي غيحيد. جبت لي الطلادرو، هاد اللعيبة هادي، الشنيون شنيول شنيور شنيول، ما نعرف شنو سميتو، ال radial بالسبليونيه. هذا هو اللي غادي نفك به الحسق كامل وغادي نبداوه من جديد. انا نوريكم كيفاش غادي تمشي الخدمه. غادي نتعطل في هادشي كامل، ضرب لي الحساب شي 5 السوايع، ولكن 5 السوايع بالحديد عندي انا، الحديد راه كاين تما. 5 السوايع راه ماكينة من هادو. هاد اللعيبة اللي غنصنعو دابا راه ساويه الخوت شحال؟ ساويه 1,000,000 اورو. علاش ساويه 1000 اورو؟ لانهم اللي موجودين chinois، واللي ديال الشينوا ساويين شي 100، 150 اورو، 200 اورو هكذاك. ولكن 150، 200 اورو راه كيبيعوا لك حديد هكذا، ها fino رقيق، تهز فوق 150 كيلو ما تقدر تهرس وما كتجيش مع هاد ال protection اللي مهمه، لانه انا كنتريني بوحدي. هاد ال protection مهمة بزاف. طيح فوقنا شي حاجة اخرى تهرسنا ضلوعنا، لا، احسن ما نترينيش انا كاع. عندي البرة تما مخشيه. هادي مهم، راه شحال من مرة ب 40 كيلو كانت ما كنقدرش على الاخرانية وكنطلق طيح فوق هادي. ملي كطيح فوق هادي كنحمي اخو الصدر ديالي انايا. فهذه هذه الفكرة. حديد غليظ بحال ما هذا، هذا راه حديد واقف على الصحة. حديد بحال ما هذا 1000 اورو، plateforme كاملة 1000 اورو، ما يحيدش لك الطبيب. بحال إيلايكو ولا شي ماركات واقفين على الصح 1000 اورو وكثر. فاحنا غنصنعوا اخو هذيك ديال 1000 اورو، ولكن غطلع لينا بالوقت، لان كلشي ال matériel عندي انايا. غطلع ليا بشحال؟ كما قلنا 5 السوايع هكذاك فقط. ونشوفوا كيفاش. اللي كنعتقد انه المشكل الوحيد هو المسالة ديال ال soudure. خص يكون soudure متقون. الا ما كانش soudure متقون ما كاينلاش يكون حديد غليظ. لك واخا يكون عندك حديد غليظ، الا ما كانش ال soudure داخل داخل غتهرس وغتقتلك، ولا غتهرس لك شي ضلوع ولا الستر ديالك ولا شي حاجة، ولا عنقك تهرسو، ولا شوف كيفاش، ولا الجمجمة ديالك. فغنحاولوا ندخلوا ال soudure يتقب، غنديروا استراتيجية التقيب واخا يبينيتري لداخل ديال الحديد. هذه اللي غنخدموا بها باش نمشيو على السليم. طلعوا الخوت، من بعد نشوفكم. Bon الاخوان، صافي نقيناهم. حيدنا لهم كاع داك التخربيق اللي كان فيهم. وهادو هما اللي هادشي غيمشي للزبل. ربما نقدر نستعمل هادي من بعد، نابروفيتشي على حساب ال disque باش نحط فيها ال disque، ولا نقاد شي وحده احسن، شي وحده يكون فيها الحديد ديال بصح، جعبه صحيحه ماشي هادي، وتكون طول شوية وعلى شوية باش يكون عندي اتساع باش ندير ديال 20 كيلو. ربما هادشي اللي غندير ليها تقريبا. Bon غنبداو الخدمة ديال المعقول دابا ديال الاخرى، انا نوريكم كيفاش. Voilà الاخوان، قبل ما غادي نمشي نشوف واحد نقضي واحد الغرض، نخلي لكم الصورة كيفاش دايرة. ها البنك ديالنا، البانكو ديالنا، وهنايا غندير له واحد البليتينه لتحت مترو 10، standard هو مترو 10. ها ال système ديالنا اللي غنخدمو به، متقبين من هنايا كترفع ولا كتحضر، كدير له واحد ال frein عادي جدا. هادشي راه ساهل، يعني حنا ما كنعقدوش الامور. وتقدر تحضر حتى لهنايا، ولكن كاين واحد القالب. دابا انا علاش درت ليهم هكذا؟ باش نقدر ندير بهم ال press banca وال sentadilla. ال sentadilla هي كتهز. كتريح وكتوقف بالوزن، بال barre الفوق فوق كتافك. ف باش يكون عندي margen درت ليها هذه. كتلاحظوا هذه حديده راه غليظه، راه ديال نص سنتيمتر تقريبا. عندك طيح، غندير لها هكذا. كتلاحظوا كاين واحد ال séparation، تلاحظوا انه كاين واحد ال séparation. هذيك ال séparation باش نحضر هذه طاحت. المهم فاش نحضر هاد البلاتينه هادي حتى هي تحضر وما تضربش في هاد الجعبه هادي، تحضر حتى لهنا. كتلاحظوا هكذا نقدر نريقل l'altura، تعطيني يعني حرية كتار، حرية بزاف كبيرة. وال soporte فين غتمشي لبرا، فين غترتاح لبرا، تكون هنا لتحت. فالمهم من بعد غنوريكم كيفاش غادي نخدم. غنمشي نقضي واحد الغرض ونرجع. اخوان غنحيدوا ليها واحد شوية هذا من الطروفه هذه باش ال soudure، باش الالكترودو يدخل مزيان وما تفكش من بعد، داكشي يموت. ها هي الخدمة اللي خصها دير، غنكمل عليها. كنخلي فيهم. ماشي بزاف. voilà دابا غنمشي غندير ليهم غير بواحد ال punto باش نقاد المسائل ديالي، نشوف واش داكشي غادي مزيان ولا لا. غنستعمل هذا 6013، اي 6013. عندي جوج نواع، يعني جوج احجام. غنستعمل الصغير باش نضرب النقاط ومن بعد ندوز عليه بالكبير، لان الكبير ما كياخذش بزاف ديال الوقت وغنعمرو بالزربه. voilà الاخوان غنجربو زهرنا. عرفتي شحال هادي ما سوديت، شحال هادي ما سوديت. اخر مرة سوديت فيها فاش قديت هادي، وكانت اخر مرة وربما اول مرة كنسودي فيها، يعني هادي ثاني مرة غادي نسودي فيها في حياتي كاملة. فمن ينتظر الغد السمين، ما كان لا غدا سمين لا والو. ان شاء الله يحسن العبارة خمسة يتم ان شاء الله. باقي ما زلنا في المقله ما يتقلق، ما نشعلهاش وكنزرع. طالع شحال حطوه. كيعاون واحد شويه. داكشي تيصير الاخر. ما دوزناش عليها بالراديار، ما دوزناش عليها، non ما دوزناش عليها هادشي. غنسودي لها هادي، غنساوديو هادي، ولكن خصنا نديرو لها واحد اللعيبة باش نكاليوها، باش ما تجيش عاود شي لعيبه، تكون عندها 4 ملم. هادي نيت. قليله، بغيت يكون عندي بزاف هادي c'est. voilà، نديرو لها شحال؟ 1.5، 1.5 ديال، ندير لها جوج. نديرو لها جوج، non، 1.5، 1.5 كافي باش يبلوكي لبرا. non، غنديرو لها جوج لانه ممكن نديرو لها شي بلاستيك هنايا، واحد التيفلون عندي لهيه، ندير واحد التيفلون هنايا باش ملي تحط لبرا ما تجرحش لبرا. لبرا راه غاليه، غالية غالية، ماشي بزاف، ولكن خصنا نحافظوا عليها، حنا خصنا نحافظوا على البرا. غنديرو لها 2 سنتيمتر. لأن ولا من بعد بغينا نحيدو غنحيدو، ماشي مشكل، ولكن لا خصنا مشكل، لا بغينا نحيدو هاني نقطعو صافي بالراديو. سيطرو داكشي ها بالعين وصافي. حنا ما انا غنستعملها غير انا، ماشي ما غنبيعها ما والو. تقريبا تقريبا هي هذه. Bueno، كان نسوديوها مع هذه هي الاولى، عاد نسوديوها في البرة. خلينا نسوديوها في هذه هي الاولى، ولكن نقدروا نديروا لها القالب اخر. درت لها هكذا باش ال soudure يدخل مزيان. اذا غنسودي هاد البلاصة هادي. انا بخاف تطلع. Bueno، طلعت خايبه. ما طلعتش خايبة بزاف. ما طلعتش خايبة بزاف. نضرب فيه الشمس وهكذا نشوفو مزيان. تقريبا مجهد ليها بزاف القوة، كتدخل كي لا يدخل كيدخل. Bueno، ما بيهاش، ما بيهاش مزيان. Voilà، دابا غنمشيو لهذا. عندنا 2 سنتيمتر. Vale، 2 سنتيمتر. هذه هي 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر. Bien. غنوريكم الخوت شنو كنصنعوا دابا. شنو كنصنعوا الخوت؟ كنصنعوا هذه. باش ال supporter يقدر يهبط ليا حتى لتحت، كيعطيني بزاف ديال المارخين باش نلعب بها. يا لاصق، كتلاحظوا لاصق مع الحديدة هذاك شاعينه. اذا غادي مزيان. الصدور نوريكم كيفاش كتلاحظوا. هنا غير ضربنا لها جوج نقيطات، وهنايا ضربنا لها جوج نقيطات. فوق يا المرت. ها هادشي ثقيل. المهم من بعد نوريه لكم مزيان. Bon الاخوان، صافي استودينا هادشي، درنا ليه داك ال soudure ديال الله يحسن العوان، ولكن قاضي الغرض واخا هكاك. داكشي هادي ربما ندير لها شي نقطة أخرى ولا، ولكن شاد يعني قاضي الغرض. ماركيت هادي باش نقطعها غندير واحد الشنيول، واحد الشنيون، شنيول، شنيول كبير. تما فين غنقطعها، لانه هنايا بهذا، بالصغير اللي عندي، غنبقى نقاصطي في الديسكات غير هكاك وغنتعطل بزاف. بالكبير ربما نساليها بزاف. هذه اللي غنلصقوها فين؟ غنلصقوها هنايا، لصقوها هنايا، هنا فين غتلصق الباره ديال التحت. ربما الفكرة واضحة. هذه لقيتها هكاك، لقيتها وقلت نستغلها، يعني ما قطعتها ما والو، لقيتها هكذا. Bon الاخوان، صافي الريماطيناهم قاديناهم مزيان. دابا خاص غير يتغسلوا وندوز عليهم، ندوز عليهم بهذا، ولكن تكون فيه واحد الشيطه، واحد الشيطه ديال الحديد باش نحيد ليه كاع داك الوسخ اللي فيه، نحيد ليه الصباغه اللي كاينه هنايا كلشي. من بعد ندوز عليه بهذه نيت باش نقاد واحد شوية، نملسو يكون ملس، ومن بعد الصباغه. شوف مع الحرارة هذه تتنات. المهم درنا لها ال soudure ديال داكشي ديال الحرب بحال في الكيره. عرفت شنو علاش درت ليها هكذا؟ بكل بساطة الخوت درت ليها هكذا، يعني شارجيتها بزاف، لانه انا ما خاسر، ما عندي حتى شي حاجة نخسرها هنايا. عندي فابور، هاد الالكترودات وهاد الشيء كامل عندي فابور. ومن ناحية اخرى هذيك الثقة ديال انك تقدر تشارجي اللي عجبك وتقدر تلوح الباره فوق الحديد وما يوقع لك انت والو، هذيك الثقة كتقدر. تعاونك بزاف. تقدر تعاونك بزاف الاخوان. شوف الكاميرا هي تصور معايا انت مشارجي 60 كيلو، 60 كيلو راه والو، ولكن انا نهضر على راسي، 60 كيلو، تصور معايا ما قدرتيش تهزها، وصلتي لديك ال répétition ل 11 ولا 12 ما قدرتيش، فكتطلق الباره، كتلاح فوق واحد اللعيبة غادي نقادوها دابا، هذيك غتحميك في هذيك العقلية ولا ديك الراحة ديال انك محمي، كتعاونك انك تهز الثقل وكتعاونك انك ما تخممش، غير تريني على راسك. هادشي اللي كاين الاخوان. افضل حاجة الاخوان هو تصنع الحوايج بوحدك. علاش؟ لانه انت عارف اشنو كدير فيهم، بحال كطيب شي ماكله انت عارف اشنو درتي بديك الماكله، واش درتي زيت العود ولا درتي زيت lissure اللي هو اسم اخنز، فكتكون عارف اشنو كدير في الاشياء ديالك، خصوصا هاد اللعيبات هادو اللي كيكونوا حياة او موت اخو، حياة او موت اخو، لانه طيح فوق ديك الباره تقتلك سالينا. وانا الاخوان غنشرح لكم الديكور. علاش غنستعمل هذه؟ علاش؟ حقاش ما عنديش واحدة اخرى. نستعملها لانه ما عندي والو، ما عنديش الحديد الواقف على الصح اللي يصبر، ما عنديش. عندي هذاك الرهيف ديال 2 مليمتر، 2 مليمتر اصاحبي راه والو. خصنا الحديد الصحيح، الحديد ديال المعقول. فهادي شنو غندير لها؟ غندير لها هادي هنا وهادي هنا، ها هما عندي لها رجلين باش نديرها هادي، غتكون هكا. نشوف واش كتبان مزيان. سي كتبان تقريبا، فغتكون هكذا. ها وهذه كذلك. غيكونوا هكذا، هما اللي غادي يصبروا على يهزوا la plateforme، يهزوا دوك الحديدات غتجي هكذا. غتجي هكذا. Voilà، هكذا دير. الا بان ليا انه ماشي stable، غنلصق ليها واحدة اخرى بحال هذه، غنلصق لها في هذا الجهاز، يعني غيولي عندها اربعه، غيولي عندها اربعه، وحده في الجهه، وهكذا غتكون stable، يعني مزيان. ولا ربما نقدر نديرو ليها دابا نيت هادي نيت، نقسمها على جوج، تولي وحده من هاد الجهة وحده من هاد الجهه، يعطيها estabilidad اكثر. Sí، غيعطيها estabilidad اكثر. تقريبا غندير لها هكذا، ياك؟ نديرو لها هكذا، ياك؟ صافي، غنديرو لها هكذا، ياك؟ Sí. نديرو التجربه. عالية بزاف. لا، ما نحكوها. علاش درتها؟ باش تعلى بزاف على حساب press inclinado، فاش كتكون متكي هكا، ماشي نيشان هكا. هذه كتلعب، كتريني بها pectoral ديال الفوق، ديال الفوق. Esto نجربو هادشي. بقى لي واحد شويه ولكن صالحه. C'est غادي نفتحها شويه اكثر، مترو 10 وصافي. دابا غنوريكم علاش درتها بهاد الطريقه هادي. مثلا بغيت نتريني الرجلين، مهم، sentadilla كتسمى. هاكا هذا هو ال máximo، ولكن نقدر نزيد ليها تقابي باش نبقى نعلي. نقدر نزيد لها تقابي اخرين وقت ما بغيت. البارة كتكون هنا الفوق، كتكون الفوق، كتكون مثقلة عالية عليا، إذا ما غنزيد لها حتى شي دقة، غنحضر لها شوية. Non، عالية. ها كندخل marcha atrás، marche arrière، كنعمر ماشي فوق لعندي. المهم من بعد نهضروا على التكنيك. كنعمر، كنوقف، كنزيد خطوه واحده لقدام، في حالة لما قدرتش كنطلقها اللور. هنايا غنديرو واحد ال support واعر غيخدم مزيان. ال support غادي يقدر يطلع حتى مثلا انا غادي نشارجي هكذا، فوصلت هنايا ما قدرتش نطلع. ال support خصو يكون على حسب هاد ال altura هادي، باش منين نطلق البارة طيح غير واحد شويه ديال، غير واحد 15 سنتيمتر، ما كاملاش 10 سنتيمتر، باش ما طيحش في الارض وما طيحش لي فوق رجليا. فمهمه هاد القضيه هادي غنخدموا عليها حتى هي دابا. مزيان، ترجع كدير البارة بلاصتها. ها هو ال système ديالها. Bon الاخوان، الخدمة الصعيبه صافي ساليناها. بقى غير نقيو ال pièces، نقيو يعني الحديد ونصبغوه ونشوف واش نقدر ندخلها للدار ونسودي الفوق، نزديهم من الفوق بال soudure ولا نسوديهم هنايا ونطلعهم مسودين مقادين. هذه هي ال protection اللي قاديت. مازال خاصها واحد اللعيبة هنايا، واحد اللعيبة هنايا تفرين، واحد ال frein، وخصني نتقبها، نتقب، نديرها التقابي هنايا. هذه هي ال protection اللي غتحمينا من في حاله لو وقعت شي حاجه. درت ليها هاد اللعيبة هادي لداخل، حقاش بعض المرات انا شفت فيديوهات ديال الناس كيترينيو ومنين ما كيقدروش كيطلقوا الباره، وبداك الثقل ديال الباره كتدخل هنايا بين هادي وبين هاد ال protection، كتدخل هنا وكتفلت، كتفلت لتحت، كتبعد ال protection، كتبعدها على هاد الجهة هادي وكتدخل بيناتهم وكنمشي ليه direct لعنقو. ف انا درت ليها هاد اللعيبة هادي، ما كاينش من دوز لبرا، وهادي باش تزلق البرا، تزلق ما تبقاش واحله هنا، تزلق باش تجي هنايا، تجي هنا. علاش هنا؟ لان هنايا فين كاين ال eje ديال ال gravedad، ديال الجاذبيه. هذا هو الحيط ديال الثقل، هذا هو اللي كيهز. هذا راه تقدر تهز على اللي بغيتي، حتى 1000 كيلو ربما هادي تقدر تهز بدون اي مشكل. قادينا ماكينة باش تهز 1000 كيلو. Sí، المهم صافي راه عييت اخو. قلنا غادي نتعطلو غير 5 السوايع، ولكن voilà الخوات، قلنا 5 السوايع ولكن ماشي 5 السوايع، داخلين في 10 السوايع تقريبا. ولكن كيما كان الحال، 10 السوايع ديالي انا احسن ليا اخا من 1000 اورو نخلص 1000 اورو. هاد المرض هذا غالي بزاف، غالي بزاف هنا في الصبليون. واللي كيجيو من الشينوا راكم عارفين، ديال 2 مليمتر، ديال 1.5، تشارجي في فوقها 100 كيلو كتنزل الارض. ف ملي غنساليو هاد الماكينة هادي، ملي غنسالي غنصبغها، راكم شفتو كيفاش. ملي غنصبغها وغنقادها، ربما غنقاد حتى داك الكرسي اللي كنتكا فوقو هاك، حتى هو غنعاودو في الخدمة، غنعاودو في الخدمه، غندير ليه الحديد ديال المعقول، لان يكفي ديال 2 مليمتر. يقدروا يهزوني انا، يعني يقدروا يصبروا عليا انايا و 100 كيلو، 150 كيلو يقدر، ممكن، انا ما عارفش. ولكن واخا المشكل في هذيك انا ما عارفش. فلا قادينا كرسي ناضي نقادو، انا غنكون عارف ديك الساعة. صافي عييت الخوت، غنمشي نغسل ليا ونمشي نتكا. تهلاو. غنساودي وحده بحال ما هادي مع ال protección. كافيه. ال soudure ديال الله يحسن العوان. واو هو. voilà الاخوان، ماركيتها على كل 4 سنتيمتر. غادي نتقبها. علاش ما زدتش؟ لانه هاد البلاصة هادي دائما خصها تكون لداخل باش ما توضرش القوه باش تحمينا اخا، تحمينا من 50 كيلو. ندير واحد الاغلاط من هذا كيبان ليا كيف. bon الاخوان، صافي سالينا، خاصها غير الصباغه فقط. هذه درتها على حساب disque باش نحط فوق ال disque، وهذه كذلك. درت لها غير carreau يعني عادي جدا. علاش؟ لان اللي كيهمني انايا هو تكون خدامه. شدت ليا صبعي يعني ابو يد وحده راه ما غاديش. اللي كيهمني هو انها تخدم مزيان وصافي، تكون صحيحه. ال soudure ديال الله يحسن العوان، ولكن راه داخل مزيان، وهادشي اللي كيهم. العرض ديالها 110، 108 بالضبط، 108 بالضبط. العلو كتوصل حتى 100، حتى المترو وشي حاجة، مترو 90، مترو 80 هكذاك، مترو و90، عالية بزاف، يعني اي واحد يقدر يخدم بها. انا هذا هو الجهد ديالي، هذا هو العلو اللي كنخدم به، شي 5 سنتيمتر قل من الكتاب ديالي، ولكن تقدر ترفع اكثر. وال protection هذا هو ال minimum ديالها، ولكن تقدر تعلي الجهد اللي بغيتي. يعني هنا راه ما عمرك غتستعملها في هذا العلو، هذا ما عمرك غتستعملها. العلو اللي غتستعملو فيها هو هذا تقريبا، هو هذا، سي هو هذا، هذا هو العلو اللي غتستعملو فيها. ولا زدتي كاع بغات، كنتي اول يلاه بادي راه غادي تعلي واحد شوية، لا بغات دير مثلا تخدم الرجلين. هادشي اللي كاين. Bon الاخوان، استغلينا الفرصة اخرى، قادين هاد اللعيبة هادي، جوج جعبات ودرنا لهم هاد اللعيبة هادي بحال ال bisagra. علاش؟ كما كتعرفوا الخوت، انا عندي ال disque، هاد ال disque هادو عندي اولمبيكوس، عندي ديال ال barra olímpica ديال 50 مليمتر. ال barra اللي عندي غليظة، هذا غادي نخشيه في ال disque في الارض. عندي بزاف ديال ال disque، نديرو مثلا في فوق 3 disque، واحد ديال 20 وجوج ديال 15، باش يبقى ثابت في الارض. وهنا غنلصق ال barra olímpica وغنخدم به ال remo، تجديف الظهر، تجديف الظهر مهمة بزاف. هاد ال pièce هادي كتسوى في ديكاتلون في واحد ال supermarché كتسوى 60 اورو، 12000 ريال. الشينوا راكم عارفين كيبيعوها مثلا واحد 15 ولا 20 اورو، 4000 ريال. ولكن راكم عارفين الحديد ديال الشينوا ماشي هو هذا. ديكاتلون فيه شوية ديال الجودة، ولكن ما يوصلش لهذا. هذا راه غير حديد، هذا حديد ديال بصح، هذا راه ما عمرو يتهرس في الحياة كاملة، ربما تورثوا الحفاد حفادك. الاخرين non، الاخرين كيتهرسوا بالزربه. واصلا الحوايج اللي كتقاد انت دائما افضل. المهم هاد ال bisagra هادي من بعد حتى نصبغوها مع ال matériel الاخر. Bon الاخوان، استغلينا الفرصة وقادين هاد اللعيبة هادي. نوريكم في الارض حسن. Agarre تشد من هنا بليد وتشد بليد الاخرى من الجهة الاخرى. تكون عندك شي polea ولا نفس اللعيبة اللي قادينا قبيلة تقدر تخدم مع هادي. درنا لهاد الكروات هادو ديكور. غدا ان شاء الله نقادو ديك ال barra طويلة اللي كتعاون، كتريني بها الظهر بحال ديال ال dominadas. المهم غدا غنشوفوها. غنقادو هذيك ونصبغو الحزق كامل، والصلاة على النبي. صافي سالينا، هادشي اللي خاصنا. الحديدة بن عمي ما كاينش اللعب. ضربنا لها واحد شوية ديال الشيته ديال الحديد، غندوزو عليها الصباغ. الصباغ غنديروها على حساب الصدا وصافي، باش ما يبقاش داكشي باين مصدي. من بعد من هنايا باش ما نوسخش الارضية. شوف اصحابي، دابا تعلمنا نقطعوا الحديد، تعلمنا نسودي واخا دابا كنتعلمو نسوق. والله الا مضاربين مع الحياة هذه حق الرب، مدافعين اخا صافي، ما كارهين اخا، كارهين هاد الحياة هادي. صبروا على هاد الضربة واحد شوية الغربي، ومن بعد non ما نصبروش عليها، غنضربوا لها الدورة، نصبغوها من التحت، نضربوا لها الدورة، نصبغوها من التحت ونخلوها يضرب فيها الغربي. سي هادشي اللي غنديرو. انا نحاول نكثر لها واحد شوية، لان هذه اللي عندها ال contact مع الارض، هنا فين غادي يكون السطح. ودائما اخويا كنقول الخدمة اصاحبي خصكم تخدموا على راساتكم اخا. صافي نشفات بالزربه، OK نشفات بالزربه. انا غنضربوا لها اليد الاخرى وصافي. غادي نحطوها هنا، نحطوا هادشي. Bon الاخوان صافي سالينا. باقي خاصاني ديك البرة، هي اللي خاصاني برا، ربما هكذا هي الطول ديالها هكذا تقريبا، وفيها واحد ثقبه خو هنا من كتربطها. المهم بعد نشوفها. هاكي اللي باقي خاصني، ويكون عندنا كلشي ناضي، يكون عندنا كيسميو الجيم ياك، la salle، يكون عندنا la salle اخويا ديالنا كامل متكامل اخو. ال prise بانكا هي قاديناها. من بعد نوريكم، راه باقي عندي ال matériel الفوق. عرفتي شحال كان عندي باش نكمي كارو؟ دابا عندي واحد الكانه ما دايراش. دابا ندوز شهر وسيمانه ونص، شهر و9 ايام ما كاملش. الشراب شحال هادي ما شربتش. شهر و16 يوم ما شربتش البين اخو الفسق الفجار. كب الكاس وزيديني. تبنى اخو. تبنى اخو، تابع علينا الله اخو. انا هو ماشي قضية تبت ولا ما تبتش، قضية بنادم صافي بغيت تغير واحد شوية الديكور. دائما بنج، دائما بنج، فكتعيا، كتعيا من البنج، كلشي كيعيي. فحيت ليا البنه هي الاولى، وفاش بديت كنتريني بغيت نربي العضلات. فاش بديت كنتريني بحال دخلت في واحد التناقض، تناقض اخو، كيفاش انا كنتريني وكنكمي في نفس الوقت؟ لا يستقيم اخو، لا يستقيم. فقررت انه نحيد الكارو. الكارو ما كانش في الحساب الصراحه، حيدتو هكا كحقاش نحيدو باش نحيدو داك التناقض. ف دابا شهر و9 ايام بلا كارو. صعيبة في الاول، 2 سيمانات الاولين صعيبه، ولكن من بعد كتعود. الا في هاد اللحظات هادو كتكون صافي ساليتي شي خدمه، ساليتي شي لعيبة، هنا فين كتجيك ديك الدودة ديال الكارو في هاد اللقطات هادو. اما normalement في النهار اليومي وداك الشيء وفي non ما التخويره اللي ممكن يخورك فيها الكارو هي هاد الوقيته هادي، فاش كتكون مسالي وكتكون تشرب لك في القهوة ديالك ولا اتاي ولا، هذه هي الوقيته اللي كيخورك فيها الكارو. ولا فاش كتكون مجموع مع الدراري صحابك وداك الشيء، تما يقدر الا كانوا كيكميو تما في القهوة وداك الشيء يقدر يخورك الكارو. يبان لك مول ال détail دايز ولا مول القهوة نيت كيبيع الكارو وانت مريح وموالف كتكمي دائما في ديك البلاصة، تما غيخورك يخورك. الا ما خوركش اليوم يخورك غدا، ولا ما خوركش غدا غادي يخورك بغد غدا. يعني التخوير عاد تخور تخور. لذلك دائما خاص تغير العادات ديالك. ملي تحيد الكارو تغير، ما تبقاش تريح في نفس البلاصة، بدل القهوة، بدل ال système، ما تبقاش دير نفس الشيء اللي كنتي كديرو زمان، لانه لو بقيتي كدير نفس الشيء اي حاجة كديرها غادي تبقى تفكرك في الكارو. اي بلاصة ريحتي فيها كنتي كتكمي فيها غادي تجيك الكانه ديال الكارو. بالنسبة للشراب، الشراب صراحة ما حسيتش به، ما انا كان على بالي عندي معاه مشكل، ولكن non ما عنديش معاه مشكل. مدوز شحال من عام وانا كنشرب، ربما 13 عام. 13 عام ولا اكثر، 13 عام، 14 عام وانا كنشرب، 14 عام وانا كنشرب. ولكن شراب انا خليته، ما لقيت معاه حتى شي اشكال. واخا كنشرب، راه كنشرب بزاف هاد السنين الاخرانيه، كنشرب بزاف، ربما بين جوج وثلاثة القراعي ديال الروم، بحال الويسكي كيشبه ليه، كيطيحوا كل سيمانه، وزيد عليهم واحد 5 يترو ديال البيره كل سيمانه. هذا راه شرب بزاف بزاف، ما حسيت بوالو احسن. و normalement بنادم كيتكرفس في هاد القضية ديال الشراب، بحالو بحال الكارو ولا قل من الكارو واحد شويه، ولكن خطير هو على الصحه. الشراب ما كيتخلاش بهاد الطريقة هادي، ولكن bon انا صدق معايا خو، حنا غادينا مع اللي صادقة صادقة صادقه، صافي مزيانه. الناس اللي عندهم مشكل مع الشراب وباغيين يخليه، هو الشراب عنده واحد القالب، عنده كيلعب لك على واحد اللعيبه، واحد الوتره، كيبقى يقيس لك واحد الوتره. شنو هي هاد الوتره هادي؟ هو دائما الجسم ديالك ولا العقل ديالك كيقلب على السبه. اليوم ربحت البارسا، خصنا نحتفلوا اخو، راه ربحت البارسا. اليوم خسرت البارسا، اليوم طالع الدم اصاحبي، خصنا نمشي نضرب لي شي بيره، طالع لي الدم. دائما عندك السبه دائما. ف كيفاش تبقى هاد القضية هادي؟ هو واحد déconnexion mentale، déconnexion عاطفيه، واحد déconnexion كتقطع، كتحيد عليك الموسيقى اللي كنتي كتسمع لها وانت كتشرب، كتدخل في دماغك ديك الفكرة ديال زايد ناقص. ربحت البارسا انا ما نربح والو، خسرت البارسا انا ما خاسر والو، جاري مات كنتسالو فلوس ما خاسر، ولكن نقدر نطلب من ولادو. يعني انا دائما كنقلب على ديك القضية ديال انا ما سوقيش، واحد déconnexion. هذيك ال déconnexion هي اللي كتخليك انك تبعد على الشراب. انا كتصلح ليا، صلحت ليا هكذا، حيت كاع الافلام، حيت على كاع الموسيقى، حيت اي حاجة كت تفكرني في البناء وفي الخمر والعياذ بالله، الفسق والفجور. كبي الكاس وزيديني، انا همي ناسيني. راك الحمد لله، الحمد لله اخا، هادشي صافي سلام. يقول لي عاد الراس الله يتا داير ليا الدماغ ديالي، داير ليا خاطري حتى لواحد الشهرين ولا 3 شهور، يجرني عاوتاني للواد، يجرنا للغيس اخوا. voilà ماشي مشكل. ماشي مشكل، طلعوا الخوت. كيفاش جا في الاخر.